اخوان، السلام عليكم، مرحبا بكم في الجزء الجديد من ال projet ديالنا اللي هو ميرن e-commerce. في الجزء السابق كنا سالينا مع ال back-end، ماشي مازال لنا ال paiement حتى من بعد نرجعوا له حتى نوصلوا له. في الجزء هذا غادي ندوزو لل front-end. فاول حاجة غادي تزيد application جديدة بال React JS، سميها front-end، زيدها داخل ال dossier ديالك. فهذا خدم Vite، Vite حسن، كتخدم speed rapide. ف copier غير هاد ال commande هادي من هنا وغادي تزيدها هنايا وغادي تختار سمي ال projet ديالك front-end. ما بغيتيش دير npx create react، بغيتي تخدم ب create react app خدم بها وعطيها هادشي. المهم راه خصك تكون عارفو وعطي السمية front-end اللي بغيتي خدم به. المهم انا راني زدت ال projet هو هذا. فغادي نزيدو اول حاجة نزيدو واحد les packages اللي غادي نحتاجوهم. فغادي نحتاجو React Router DOM وغادي نحتاجو React Router DOM، غادي نحتاجو React Redux لان غادي نخدمو ب Redux باش نكريو store ديالنا، وغادي نخدمو ب React Toastify باش نافيشيو واحد ال message ديال toast notification Toastify، وغادي نحتاجو Axios باش نديرو les appels ديالنا. ومن بعد حتى من بعد وعاد نزيدو الاخر، نزيدو les packages ديال Stripe حتى نوصلو لل paiement عاد نزيدوهم. وغادي نحتاجو حتى Redux Toolkit، ولكن Redux Toolkit نسيت الاخر السمية ديال ال package، نريكوبيريوه وعاد نانستاليوها. Redux Toolkit باش انستاليها غادي تريكوبيري هاد commande هادي. React Redux راه déjà زدناها، déjà كاينه، غادي نزيدو غير Redux Toolkit، غادي نديرو entrée. وبقى لنا les packages ديال Stripe ديال ال paiement حتى نوصلو لل paiement عاد نزيدوهم. دابا نسيت، ديما كنسى ال i باش نانستالي، كندير غير npm ونوقف. نديرو entrée. دابا من بعد ما غادي يتزادو هاد les packages هادو، شنو غادي نديرو؟ بعدا نديرو ال cleaning بعدا كسميتو، نديرو ال cleaning نشوفو شنو كاين هنا. بحال هاد ال Vite هذا ماشي مشكل، خليه. نشوفو شنو كاين هنا. كنظن هاد ال assets هذا بلاش، سوبريمي ولد عمي، وهاد ال app.css تا هو بلاش. وهنا عندنا l'index نقدروا نخليوه لان دابا نحتاجو واحد style غنزيدوه في ال bouton ديال ال paiement. فاش غنوصلو لل paiement غادي نحتاجو نزيدو واحد CSS. خلي هاد l'index حتى نوصلو CSS ونزيدو هنايا. شنو عندنا هنا؟ كنريكوبيريو ال app.jsx وصافي، الامور مزيانه. وهنايا شنو عندنا هنايا؟ هذا سبق وشفناه. هنا في ال app هنا ما عندنا ما نديرو بهادشي، ما عندنا ما نديرو به، حتى هادشي ما عندنا ما نديرو به. غادي نخليو غير هذا وحيد هادشي تا هو وهذا حتى هو. المهم وقيلا كيبان لي كاع هادشي اللي كاين هنا حيدو، ما عندنا ما نديرو به وصافي. حنا درنا دابا ال cleaning، حيدنا داكشي اللي ما غنحتاجوش. اذا اول حاجة على ما يدوزو les packages، صافي هما دازو. اول حاجة غادي نديروها هي غادي نكرييو les routes ديالنا، غنزيدو les routes. فقبل ما نزيدو les routes نزيدو بعدا غير واحد ال component، نزيدو واحد ال dossier components، وداخل من هاد ال dossier هذا اللي هو components غادي نزيدو اول component ديالنا اللي هو ال home، نقولو home.jsx. وغادي نرجعو لهداك ال app ديالنا هو اللي غنقادو فيه les routes ديالنا. ولا عرفتي شنو غادي نديرو؟ واخا بلاتي ولا خلي، صافي معليش، خلينا نكملو هنايا. بدينا في les routes ديالنا. فغادي نحتاجو، واخا غادي نزيدو بعدا هنا في ال dossier هذا component، نزيدو واحد ال dossier نسميوه layout. وغادي نزيدو فيه واحد ال component هو اللي هو ال header. هذا ال header غتكون فيه ال navbar حتى من بعد نزيدو. دابا واخا خلينا غير في RFC header، وهنا نديرو RFC home. ايوا يا اخواني الاعزاء، هنايا غادي في ال app غادي نريكوبيريو اول حاجه هي ال browser router. فبلاتي نريكوبيريو، خصني واحد اللعيبه ما عنديش هنا في ال clavier، هاد اللعيبتيكا هادي نجيبوها ونزيدو هنا. فغادي نريكوبيريو ال browser router، browser router، وال browser router داخل منه عاد غادي نريكوبيريو ال header، ال header اللي هو ال component اللي زدنا. ما تنساش دير له ال import. وعاد غادي نريكوبيريو ال routes، وداخل ال routes غادي نزيدو ال route ديالنا الاول، ال route الاول اللي غادي يدينا ال slash، اللي هو غادي يكون هو ال slash، وغادي يكون ال element، يعني ال component اللي غيدينا ليلو element اللي هو هذا، غادي يكون هو element ال home. ما تنساش دير له ال import حتى هو، وغادي نسدو هنايا. هذا اول route زدناه اللي هو ال home. فاول ما غادي نمشيو la page اللي هي ال home، يعني نمشيو، اول ما غادي نمشيو لل slash فغادي نريكوبيريو ال home page تي، وعندنا ال header. نقدروا دابا نديماريو ال serveur ديالنا، نشوفو غير شنو كاين تما. نديرو npm run dev، npm run dev، ونشوفو شنو عندنا في الاخر في ال home page. ومازال عاد مازال عندنا بزاف ديال les components. دابا غير غادي نتيستيو صافي، نشوفو واش داكشي ديالنا خدام ولا ما خدامش. اما ال components مازال غادي نزيدو بزاف ديال ال components، فنعينو على ما يديماري. ال home عندي ياك، انا ال home تما، بلاتي نرجع هنا، هنا هي ال home. خص normalement يافيشي لنا ال home. why it's not showing؟ فانا ودنا هنا قلنا اييه اي اي اي، اي نسيت انا بعدا راني ما درتش ال import، نسيت ما درتش ال import لل browser router، browser router وال routes، وال route from React Router DOM. نسيت ما درت لهمش ال import. فهو دابا عندي ال header وعندي ال home. دابا شنو بقى لنا نعم سيدي؟ نشوفو فين وصلنا هنا، واخا نزيدو شي دقائق معدودات. دابا زدنا قلنا ال home ديالنا. نديرو واحد القضيه، غادي نرجعو لل main قبل ما نزيدو داك ال components الاخرين، حيت غادي نحتاجو شي لعيبات هنايا بحال ال toast notification باش تخدم لنا التوست، باش ما نساوهاش، حيت باش نوصلوا لل toast notification ونبغيو نخدمو بال toast notification ما غاديش تخدم لنا، وغادي نوليو نعاودو نرجعو نقولو علاش ما خدمتش. ارا نريكوبيريوها دابا. فال toast notification خصنا نريكوبيريوها عندنا هنايا من React Toastify /dist، يعني باش تخدم عندك في ال application ديالك خصك تريكوبيريها في ال main React toastify.css. فخصنا نريكوبيريو هاد ال fichier هذا الاول ياك اسيدي، وخصنا نريكوبيريو معاه واحد ال container حتى هي باش تخدم لنا ال React Toastify. خصنا هذاك ريكوبيرينا هنا غير ال fichier CSS، ولكن باش تخدم خصنا نريكوبيريو واحد toast سميتها toast container هي هادي. فهو ما ريكوبيراش، اذا نريكوبيروها راسنا. فغنديرو ال import، نجيبوها هي هادي وغنريكوبيروها from، هي كاينه في React Toastify اللي هي هادي. ها حنا ريكوبيريناها. فدابا مني ريكوبيريناها وزدناها هنايا داخل كيسميتو، داخل هنا داخل هاد component هذا. فغادي تولي عندنا دابا التوست ممكن اننا نخدمو بها في ال application ديالنا. فهذا ما كان في هذا الجزء هذا، غادي نوقف هنا ونتلاقاو في الجزء القادم. عجبك هادشي j'aime j'aime، partager، t'abonner، اشترك، فرق وزع، ونشوفو في الجزء القادم فين غادي نزيدو نكملو.